تحية نضاليه. المغاربة خصنا نعرفوا واحد المساله، ان ديك لا حول ولا قوة الا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل، دوك الخرجات السلمية سلميه، لا حجره لا جنويه، والتظاهر في الرباط مع فلسطين، هادشي كامل ما عنده ما يقضي لينا شي حاجه. راه خصنا نحرروا راسنا بعدا قبل ما نحرروا فلسطين. الشعوب العربية كلها كتخرج هذه 70 عام هي كتظاهر. راه لا ما مشيتوش، انا كنقول لكم راه ما عندنا حتى شي مستقبل مع ديك الملكيه. راه كلشي ظهر اليوم، كلشي واضح. خاصكم تمشيو للقصر، القصر هو الحل الوحيد وما كاينش شي بديل اخر من غير اسقاط النظام. الملكية راه هي سبب تعاستنا، هي سبب المعاناة ديالنا سواء كنا داخل او خارج الوطن. اذا هادشي اللي غنقول لكم بلا ما نكثر عليكم. تحية نضاليه، تحية الجمهورية المغربيه، ولتسقط الملكية العميله الخائنه، والى اللقاء.